اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير يا ربي. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، فيديو جديد على قناتي يوميات دكاليه فيرجينيا. المهم باقا ما تحفظات ليا السمية، انا ولفت على Family Vibes مع مريم. المهم هنايا بغيت نشارك معكم التحضيرات اللي درت في عيد ميلاد بنتي. المهم كيفاش نظمت وقتي، شنو طيبت، شنو درت، وباش زعما نربح الوقت، راكم عارفين اللي ايدو بوحدو. المهم اول حاجة بديت بها هي زعما التقديه ديال داكشي ديال الحلوى وهذا. مشيت تقديتها باش كنت ناوية زعما نصايب les macarons. والمهم هاد les macarons حلفوا هما لصقوا لي، جربت الاولين جربت الثانيين، في الاخر درت بالناقص ودزت داكشي اللي كنعرف. المهم كتشدي ورقة وستيلو، قيدت فيه كلشي. اول حاجة درت المنيو، شنو غنطيب، ومن بعد درت la liste ديال داكشي اللي خاصني. واخا كيف شفتوا انا كنقيد وكيجي شي حد من ولادي كيرول ليا كلشي. المهم هنايا بغيت نشارك مع الناس، ديما كنشارك معكم هاد الباراطه هادي دايرة بحال الملوي ديال المغرب تقريبا، ماشي 100% ولكن تقريبا. بالنسبة للناس اللي الزوافريه، العزاب، الناس خدامين. المهم كيجيو فحال هكا congelés، كيكونوا فحال طايبين نص طيبه، و une fois كتحطيهم على المقله وكتقلبيهم جوج تقليبات ولا هذا وكيرجعوا ملوي ملوي. لقيتوني غادا مسخرة نجيب شي سخره وهزيت الورقة وستيلو، شوفي كي درت لهم. تفكرت غير نهار الاول في المدرسه، الدخول المدرسي، فاش كنهز ورقة وستيلو بحال هكا. ايامات وكنا نهز ورقة وستيلو هكا باش نقيدو الادوات والكتوبه، سبحان الله. وعلى ذكر القراية والمدرسه، كنبغي نبارك للناس اللي نجحوا في الباك. البارح كانت النتائج، مبروك والف مبروك. والناس اللي ما نجحوش تعوضوها ان شاء الله العام الجاي، غير زعما ما ديروا والو في بالكم، ان شاء الله العام الجاي تنجحوا. انا وصلت هذا المحل هذا، كيعجبني بزاف الصراحه، تلقاي فيه كل شيء. هزا ورقتي وستيلويا وجيت. وهنا ما تخيلوش شحال ضحكت على راسي. المهم هنا مشيت لهاد ال section هادي ديال Chinese food. المهم هادشي ديال الشينوا، كل ما يخص داكشي ديال طيابهم. المهم كنقلب على champignons noirs، وانا زعما اجتهدت ودرت ترجمتها، champignons noirs غادي تكون black mushrooms. ايوا كنقلب كنقلب كنقلب، ما خليتش. في الاخر وانا نقول مع راسي اجي نديرها في جوجل ونشوف، لقيت سميتها fungus fungus. صافي عاد بديت كنقلب. المهم هنا كيف كتشوفوا كلشي لوازم السوشي والورقة ديال نوري، الورقة ديال السوشي. المهم هنايا عاوتاني كنقلب على الشعرية الصينيه. المهم قلبت عليهم، بانوا لي الاشكال والانواع، وانا ناخذ هذه اللي معروفة عندنا اللي كنستعملوها ديما. Why did you did that to the dog's leg? ولادي سبحان الله، ماشي ولادي، كاع الوليدات هنا كيحماقوا على الطوموبيل Cybertruck. المهم هنا جيت من الصخرة دغيا ستفت كل حاجة بلاصه، بقى لي غير هادو ندخلهم هي ال pantry. وهنايا كنت موجده الحريره، خليتها ومشيت، جيت لقيت الدراري فيهم الجوع عطيتهم. المهم هنايا ما لقيتش، ما بقاش عندي الشعريه، قررت غير هذيك سباغيتي ورميت المنقذ. ايوا صافي نعشيهم ونطلعهم الصبر، عندنا 9 ديال الليل هادي. وهنا هذا النهار الثاني. المهم فقت، فطرت الوليدات، فطرت وبديت كنوجد. المهم هنا عجنت البيتزا وعجنت الكريسات، ماشي كريسات، هما دوك الخبيزات الصغار ديال البرجر عجنتهم. وهنا بغيت نشارك مع الاخوات اللي عايشين هنا في امريكا هاد ال fish sticks، راه كاين غير في Aldi. المهم كيجيو هكا في كرتونة دايرين بحال chicken nuggets غير هما حوت. المهم كينفعوا بحال هكا في lunch box الوليدات، ولا شي نهار تكوني مزروبه بغات تعطي الوليدات ما ياكلوا، كديرهم يا اما في داك الفران الصغيور ديال سميتو، يلاه يا ربي، المهم سميتو ال oven toaster. المهم كتحطيهم هكا ولا ديرهم غير في مقيله. شوفوا انا راه كنقول لكم علامة الزهايمر ولات فيا، ما يمكنش، ما عرفتش واش غير انا ولا. المهم اللي هضرت معاها كنقول لها هكا كتقول لي راه حتى انا. تخيلوا بعض المرات كنطلق روبيني، ماشي الروبيني، هذيك اللعيبة ديال الفلتر، نعمر كويس ديال الماء باش غنشرب، كنمشي وننساه حتى كنسمع الماء كيشرشر من فوق لافابو هابط الارض ولا اي حاجه، نحط كاسرونه الحليب تغلى رجع لقاها حالتها. المهم وليت كنسى بزاف، غير الله يحسن العوان وصافي. المهم نديرها ظاهره العصر، كلشي كيتشكى منها. ولا كديريه غير في مقلة وديري معاه واحد طريفه الزبدة ولا شوية زيت بلديه، من الاحسن الزبده. صافي، كتخليه واحد même pas 10 دقائق وتقلبيه عاوتاني على الجهة الاخرى. صافي، وها هو واجد وكتعطي الوليدات. وهنايا بديت كنوجد في هاد الشرموله اللي غندير الحوت باش غادي نصايب ان شاء الله بيتزا، يلا بيتزا، بسطيله ديال الحوت. المهم كيف كتشوفوا، قرطت الربيع، الثومه، العطريه، وبديت كان زعما كان شحرت هذاك الكالامار ومن بعد الكروفيت. صافي، هنايا لقيت البزار ما بقاش عندي، البزار زعما مطحون، غير كاين غير الحبوب، عاد طحنت شوية خدمت به. شوفوا معايا هاد الحوت هذا كيجي فحال هكا في هاد الخنشه، وكل طريف دايرين بوحدو في بلاستيك. عرفتي شحال ديال البلاستيك مضيعينو في هاد. وصافي، هنا درت هذا الحوت هذا غادي نديرو في الفران. المهم هنا حطيت الكالامار والكروفيت في الصفايه باش يتصفى من هذاك الزيت والماء وهذا. وهنا هاد الحوت في الاول ستفتو هكا وقلت غادي ندير غير معلقه على كل طريف، الساعة ما جاني ماشي عمليه، وبديت كنحط الطريف كله في هذيك الزليفه وكنعاود نهزو ونحطو في الطاوه اللي غتدخل الفران. ايوا اجي نعاود لكم شنو وقع. راجلي جا دابا، قلت ليه عافاك ذوق لي هاد الكالامار والكروفيت، شوف لي غير زعما ناقص ملح ناقص هادي. جا ذاقهم، صافي عزل هادوك الكروفيت كله كلاه. ودابا قال لي انا غادي نمشي نجيب لك نزيدك الكروفيت. مشى الدي ولا مع Lidl، المهم مشى يجيبهم. heureusement باقي عندي واحد شوية ديال هذيك الخلطة باش نشحرهم ونقادهم. هنايا درت ثلاثة البيتزات، غندير غير بيتزات كبار، مبغيتش ندير هذوك الصغاورين كياخذوا ليا الوقت. هنا ال vermicelle، وهنا جبت هذه كبيرة باش غادي نخلط فيها كل شيء، وغادي نخلي هذا الشيء حتى نهار العراضه في الصباح، عاد نمونطي البيتزا ونديرها في الفران، ما نطيبهاش من دابا، راكم عارفين. المهم كون كانوا البيتزات صغار كنت غنمونطيهم، يلا ماشي البيتزات، البسطيلات صغار كنت مونطيهم زعما اليوم ونخليهم في الفريغو حتى ولكن خفت الورقة تلوى ولا شي حاجة وما تجيش مقرمشه، قلت لها ما نحيد عليها غير هاد الشيء دابا وحتى نهار العراضه زعما في الصباح ونمونطيهم ويجيني القضية سهلة. هذا ما كان، باقي الحوت الابيض باقي في الفران. المهم تلقى فين هو. وهنا كيف كيقولوا، من بعد كل شهيوه زوينة روينه في الكوزينه. المهم نوض هنا كنغسل في المعلات. المهم راك دوري وتغسلي اللي شقيتي بها ولا اللي خدمتي بها تغسليها. هنا النص كنغسلو بيديا، نحيدو داكشي الكبير، وشي الاخر نشلو باش نديرو في la machine. المهم ملي كتكوني داك بوحدك راك تحاولي ما امكن تنقصي عليك الشغالات وتسهلي عليك المأموريه باش ما تعياش وباش ما كلشي يجي زوين ومنظم. وصافي هنا جاب لي راجلي السخره. المهم بديت كنستف في كل حاجة ترجع لبلاصتها، ورديت مقيله باش نشحر هذاك الكروفيت اللي زادني. المهم هنا كيف قلت لكم كان بقى عندي شوية ديال العطريه، وبطبيعة الحال خصك ضروري تنقي ديك الروينه، واخا يلاه كتنقي وكتسالي كتعاودي ترونيها مرة اخرى. المهم اش خلاوها كيف كيقولوا تحيدي شي فين يجي شي. وهنا انا كنخدم في هذا ال comptoir هذا سطح العمل donc ضروري خصني نقي باش غادي نبدا نلولب فيه هذوك الكريسات ديالي. انا شفت هاد الزلافه ديال الصفار البيض وانا جاني الضحكة. عرفتي شحال ديال البيض اللي درت باش كنت كنجرب زعما في هذيك les macarons باش نوجدهم، الساعة ما بغاوش يصدقوا ليا والو. جربت الطريقة الاولى ديال وحده شويه، جربت الطريقة ديال وحده اخرى والو، ما بغاوش يصدقوا ليا. المهم شاط ليا داك صفار البيض، راني خدمته في هاد الكريسات هادو، في هاد الخبيزات. المهم هذا ما كان. المهم هنا كيف قلت لكم راني كنت دايرة كتاب ورقة وستيلو وكاتبه كلشي، كاتبه الموني زعما شنو غنطيب، كاتبه la liste ديال الحاجات اللي خاصيني، وكاتبه حتى كل نهار اشنو غادي ندير. المهم هذا نهار نص النهار غير هو في الليل. هنايا بغيت نزيد شوية من هذوك الكريسات، خفتهم ماشي خفتهم ما يقدونيش، خفت راجلي كيدور وياكل، donc داك العدد اللي كنت دايرة ضروري غينقص، ما يجي فين نوصل نهار العراضه. حتى انا الصراحة كنفطر بهم هاد الكريسات، هما باش كنفطر، هما باش كندير lunch box لولدي. donc بحال درت جوج المرات على حساب العراضه وعلى حسابنا حنا في الدار باش نبقاو ناكلوهم. وشنو تاني درت؟ وهذاك الصدر ديال الدجاج غادي رقدته تما في الملح والخل والزيتون، ماشي الزيتون الحامض، باش غادي نشحرو ونوجدو البيتزا ديالي. غندير وحده ديال الدجاج، وحده ديال البوبوروني، وحده غير cheese للوليدات حيت ما كيعجبهم لا هذا لا هذا. هنا قريصاتي خبيزاتي. خبيزات البرجر هم وجدوا. المهم راه باقي سخان، يلاه خرجت من الفران. هنايا هذا الدجاج، صدر الدجاج بحال هكا شحرتو باش غادي This one, Adam. العمارة ديال البيتزا. وهنا دزت لهاد بيت الجلاس هادي ولا living room كيف ما كنسميوها، وقلبت هاد ال sofas ولا les canapés ودوزت ال vacuum تحت منهم. المهم هذا هو التخمال هنايا، ما كاين لا ترشريش ديال الماء لا تيد de javel لا والو، كاينه vacuum وتمسحي ب les lingettes ولا بال wet wipes. المهم هنا بغيت نوريكم هاد القناة هادي، هي داس ديال كيعلموا الحروف بالعربية وبزاف الحوايج زوينين ب l'anglais، يعني ب l'anglais كيهضروا، ب l'anglais كيشرحوا الحروف. زوينة بالنسبة لوليداتهم كيهضروا ب l'anglais وما كي زعما كيبغيو الشرح باللغة الانجليزيه. وهنايا وجدت هذوك اللعيبات اللي غنحط في ال goodie bags. وهنايا ضروري من واحد الفاصل اشهاري، راه كان واحد الصهد راه ما يمكنش، donc الوليدات بغاو يخرجوا يلعبوا، بغاوني نديوهم la piscine وانا كنت ما مسالياش، donc طلقت لهم الماء وخليتهم يلعبوا غير هنا قدام الباب. داروا حليلو، ما درناش نهار تاني عيد، حيت حنا في جديدة في دكالة معروفين كنديروا حليلو نهار تاني عيد. No! It's going! يلا يلا. Oh my God! ادم stop. ويلي ويلي، زاد كشير علينا. Not on me. زاد ما تشيرش عليا زاد، ويلي خانس. Okay! Oh, my water balloons are ready! ادم no، جاد no. Please. Now my turn. هاك ادم، هاك. My turn. يلا go there, go there, go there, go there. Burn! Hey! Yeah, this is mine. اه جنة جنة، بداو كيطيحوا، هزي هزي. Oh, I want this one. Pick it up, pick it up جنة. Don't throw it on me. جاد هاك هاك جنة. Come here. Yeah, me which one? ها ها، يلا هاك. My turn. Here, Mommy. Hey! صافي، اجي لهنا جنة، يلا اجي. ناري راه كاين واحد الصهد بعدا ما يمكنش. المهم انا خليت الدراري كيلعبوا، راه هما بابا حاضيهم، جالس لداخل وحاضيهم، كنت باقي خدام وانا غنمشي بجريه نجيب شي سخره باقي خاصاني من Aldi. المهم اش غنعاود لكم، كنجري عليا نجري عليا. المهم انا وصلت ل Aldi. قصيرة اليوم الجمعة وضاربه لك الجليليبه والبليغه وما ما قدي حد. الكرا كاين واحد الصهد ما نعاودش لكم، الحرارة ديال بصح. خليت الدراري في الدار نجيبهم معايا كيتلفوني، مكخليني ما نتقدر. واخا زربان وضروري ما كنجي لهاد البلاصة هادي. المهم شوفي هاد السطيلات هادو فيهم هادشي ديال البحر بحال هكا ديال الرملة، واخا ما كاينش البحر هنا كيحطوا هادشي ديال كان بزاف les parcs كيديروا فيهم الرملة. هادو باراسولات، كاين بزاف اللعيبات زوينين. هادو كيسان داكشي ديال صايات الصكايات، الحصيرات زوينين، هاد الحصيرات بحال هكا البيكنيك الخريجات. انا كيف كنقول لكم ديما راه اللي لقات شي حاجة زوينة وعجبتها غير تاخذها، ما تقولش حكا حتى نرجع، حيت هادشي ما كيتعاودش، كتعاوديش تلقاه وما كيعاودوش يجيبوه. صافي ملي كيتسالى كيعاودوش يجيبو هادشي. زوينة هادي فوطه ديال البحر، راكيطات، صنايليلات، سبرديلات. هذا زوينين تا هما ديال هكا ال pique-nique والخرجات. هذا كيسان بس dad قال عيد قريب عيد Father's Day. شوف الخيمة ديال المش. هذا بلاستيك دايرين $5. فيهم الوينات الشكيلات. هانت عاوتاني هذا سيليكون، هذا سيليكون ماشي بلاستيك. دايرين $9. شوف هاد الكرادة وبواطة عاملين. لا تخوص، كاين واحد كبير وواحد صغير الوسط. هادو صنايلات ديال la piscine، هادوك المشايات بحال دايرين $5. Water shoes $5. وهنايا هذه كاميرا الفرفارة، fan فرفارة، صحابها l'appareil كاميرا زعما. هاي فرفارة أخرى. المهم دابا مع الصاد الفرفارات تلقاهم فيما مشيت. ها فرفارة أخرى، فرفارة. شحال كيعجبني هادو bricolage. شوف لي هاد الكسيوة السكم دايرة $5. لا ماشي الثمن ديال هادي. هاد اللعيبة ديال الباب تعلق بالباب، home sweet home. ويلي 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 قريبت حفلة. دايرة $8. كاين هاد الشكل، كاين هاد الشكل هذا. Welcome home sweet home another welcome. هذا مع hello قريب هذاك هادي sweet summer time، summer time. هادو اللي كتعلق في الباب. وصافي المحل الاول ساليت منه، حطيت شي الطوموبيل ونمشي للمحل الثاني. خاصني حاجة واحدة نلقاها. حطيت الطوموبيل هي تحت الشجيرات اختي الضليله. خاطر كان واحد الطنطينه ما يمكنش تطلعي الطوموبيل، تلقاها طايبه، خصك غير الكيس. هنا المحل الثاني. زعما هنا علامة، راه كل حاجة كتاخدها من بلاصة. الخضرة تاخدها من بلاصة، اللحم تاخديه من بلاصة، عندك الشيء الاخر، الحلال تاخديه من بلاصة. المهم وهنا كيف قلت لكم هذا المحل هذا كيعجبني، راه كتلقاو فيه ما لذ وطاب من الفواكه والخضر وداك الشيء اللي انا شخصيا عمرني ما شفته في حياتي في شي بلاصه، شفته في هذا المحل ومحلات اخرين كاينين في حاله. المهم كيديروا الخاطر لكاع الدول، حيت كيف عارفين امريكان فيها كاع الجنسيات، donc كيجيبوا حوايج من المكسيك، كيجيبوا من الهند، كيجيبوا من البرازيل، كل بلاد داكشي الفاكهة الموسمية اللي عندهم ولا داكشي اللي كيبغي اللي معروفة به هذيك البلاد كيجيبوها. ايوا المهم انا خليت حتى لاخر زعما لحظة ومشيت تقديت ال dessert باش ندير salade fruits، وخديت الخضرة باش ندير salade شلاضه مغربية. المهم شلاضه بالخضره، هذا مكان المهم. فاش رجعت للدار بديت كنسلق في الخضرة ديال الشلاضه، ووجدت داكشي اللي خصني نوجد، ووجدت لي هادو les cupcakes الوليدات، الدونات. المهم درت غير شوية شوية من الحاجه، مبغيتش نقوي لهم قوة الحلاوه، حيت déjà كاين الكيك. وجدت هاد flan، درت جوج منهم، وعدوستي وجدات هاد الحلوى باكستانيه. المهم هنايا حتى حطيت هادو في الفران، عاد زدت عليهم الماء. كيف عارفين flan راه كيبغي يطيب زعما في steam، بحال حمام مريم، كتعمري عليه الماء حتى النص عاد كتخليه يطيب. المهم حتى لهنا كيتسالى الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم ونكمل لكم الفيديو ان شاء الله الجزء الثاني. مبغيتش نطول عليكم بزاف، خليتكم في راحة الله ونشوفكم فيديو جاي. مع السلامه.